حاليا l'inscription مفتوحه. كاين في دولة ليتوانيا جوج ديال spring. شنو تنعني بها؟ وهو انه جوج ديال الفصول الدراسيه. حاليا ما بقى والو انه spring انه يسالي l'inscription، وايضا غادي تبدا l'inscription على قبل شهر 2. كاين شهر 9 وكاين شهر 2. ما عليكم غير تواصلوا معنا، حنا راه غنعطيكم جميع المعلومات. غادي نديروا واحد الخلاصه: ليتوانيا بلا ضامن بلا blocage، دولة صراحة يستاهل الواحد يمشي يقرا فيها. المعيشة ديالها رخيصة par rapport بزاف ديال الدول. المكتب ديالنا تيساعدك سواء باش دير ترجمه ديال الاوراق ديالك مجانا، يعني تقدر نتوما في اي مدينة في المغرب تنخدموا معكم اونلاين. تقريبا العدد ديال الطلبة اللي دفعوا مع المكتب ديالنا تقريبا قد يقال واحد 80، ما عمري شفتهم، تنشوفهم فقط في ليتوانيا منين تيتوصلوا. الله يوصلكم على خير. يعني ماشي ضروري انكم تبقاو ديبلاساو عندنا، تنخدموا اونلاين 100%. تقدروا تسينيو l'agreement معنا باش تحميو ريوسكم ونحميو ريوسنا حتى حنايا. حنا واضحين 100% انه الا ما كانش عندك les conditions ما تناخذوكش. ليتوانيا ماشي ضروري ال TOEFL ولا ال IELTS، يعني غير تكفي la communication ديالك، تكون تفهم عارف شنو باغي. تعطيك ديك الاسئلة كاملة اللي غتحتاجها باش انت تخدمها على اتساع. تنخدموا معاك حتى حنايا، تولوا عندك صحاب المغاربه، يعني تيتجمعوا كاملين ملي تكونوا غاديين تتمشيو مع بعضياتكم. اللي مقيد في جامعه وحده تنجمعوا مع كذلك باش الا بغاو يكريو مع بعضياتهم او لانهم يمشيو يدفعوا الاقامة ولا الفيزا ديالهم تمشيو مع بعضياتهم، يعني ما تيحسوش باللي راه انهم وحدانيين ولا كيفاش غيبدا ولا داكشي كامل. تنحاولوا اننا حنايا نقربوه لكم باش ما تصدموش بزاف وباش نسهلوا لكم البديه اللي تتكون دائما احيانا انها صعيبه. وحنا راه في الخدمة ديال اي طالب تيفكر انه يقرا في دولة ضمن الاتحاد الاوروبي. تقدروا تدخلوا الانستغرام ديالنا Service Agency Global، حاطين فيه الاغلب ديال المعلومات، وغادي تشوفوا les partenariats ديالنا مع الاكبر الجامعات اللي كاينين في دولة ليتوانيا، والاغلبيه ديالهم جامعات حكوميه. ايضا تقدروا تزوروا المكتب ديالنا، اللي باغي يزوروا في الدار البيضاء واللي باغي يخدم اونلاين يكفي انه يتواصل معنا، وحنا تنقدروا نخدموا معكم سواء اونلاين او لا تزوروا المكتب ديالنا. ونتمنى لكم يوم موفق، واي واحد عنده اي تساؤل او لا سؤال يقدر يكتبه في les commentaires، حنا ان شاء الله غادي نجاوبكم. سواء اللي باغي مثلا يتواصل معايا شخصيا يقدر يطلب من الفريق ديالنا انه يتواصل معاه، غنعطيو ال contact ونتواصلوا ان شاء الله. ومرحبا بكم في دولة ليتوانيا ولا في أي دولة ضمن الاتحاد الأوروبي، وتنتمنى جميع الطلبة التوفيق والتيسير وتكملوا الأحلام ديالكم في أي جامعة بغيتوا ولا الدول اللي نتوما تفكروا تكملوا فيها القراية ديالكم. السلام عليكم.